Yeah, حمزة الديري، DJ حارق in the house nigga، دير الزور city. تعال يا زعيم، اني ما راح اسبك، راح اعمل باصلي، ما راح اشمل. انتم ما عملتم بصل من ما عندكم اصل. Yeah، عم تحكي انك رابر بس وين الشغل الجاد؟ تسجل من الجوال وتقول عنك معاد. قلبي على وندر بوي، هو الملك بالساحة وانت مثل الظل، ما لك غير الهباشة. تحكي عن الشهرة بس وين الارقام؟ كل كلمتين منك مثل الرمل في الاوهام. ابي نشعط يتسلى وانت بس مسخرة. بعد هذا ال diss راح تتوجه للمقبرة. تقول فيك موهبة بس كلها فاضية، اغانينا نار وانت رايح على الهاوية. اخلصك اني كما خلص حبري على الورق، المستوى واضح بيني وبينك، ترى مبين الفرق فرق. تمشي على الخط بس ما فيك تنجح. دي جي حارق قدوة وانت هون راح تتكرسح. فكر شوية قبل ما تفتح اثمك، الراب مو لعبة بس جيت انا اعلمك. يلا شيك، يلا شيك. حمزة الديري.